بص برضه مصممين الناس تتحش يا جماعه بتصور بدري يا جماعه بتصور بدري يا جماعه بتصور بدري يا جماعه اسمعني انا لسه اسلم عليك يا استاذ كمان مع المرحوم منصور مع سعاده من جنب الرب من كل حاجه باقي حاجه خلاص هو حاجه وحاجه انا هصورها ماشي طب الناس اللي واقفه اهو كده يا الناس بعد اذنك I'm not sure.
Gracias.